ولا شوف. هاي شوف. تسديده يعني ولا حارس يشدها. لا ما فيش، قلت لك عنده قوة تسديد، لو تكون في الاطار تكون هدف. الحمد لله، نظن خاصة شوف ماشي. يا سلام يا سلام، رائع. ولا شوف. هاي شوف. تسديده يعني ولا حارس يشدها. لا ما فيش، قلت لك عنده قوة تسديد، لو تكون في الاطار تكون هدف. الحمد لله، نظن خاصة شوف ماشي. يا سلام يا سلام، رائع. ولا شوف. هاي شوف. تسديده يعني ولا حارس يشدها. لا ما فيش، قلت لك عنده قوة تسديد، لو تكون في الاطار تكون هدف. الحمد لله، نظن خاصة شوف ماشي. يا سلام يا سلام، رائع. ولا شوف. هاي شوف. تسديده يعني ولا حارس يشدها. لا ما فيش، قلت لك عنده قوة تسديد، لو تكون في الاطار. ولا شوف. هاي شوف. تسديده يعني ولا حارس يشدها. لا ما فيش، قلت لك عنده قوة تسديد، لو تكون في الاطار تكون هدف. الحمد لله، نظن خاصة شوف ماشي. يا سلام يا سلام، رائع. هدف. الحمد لله، نظن خاصة شوف ماشي. يا سلام يا سلام، رائع. ولا شوف. هاي شوف. تسديده يعني ولا حارس يشدها. لا ما فيش، قلت لك عنده قوة تسديد، لو تكون في الاطار تكون.